Bonjour mes élèves du 6e année primaire, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons traiter la page 76 de votre programme du 6e année primaire, le français pratique. Nous allons travailler, Inch'Allah, l'orthographe et lexique, remédiation et consolidation. Alors, تمرين الأول, je relève dans le texte, page 73 5 mots invariables. يعني la page اللي كنا قرينا ديال l'expérience en Afrique. donc غادي نستخرجوا منها 5 mots invariables من داك التكست. alors انا هنا حطيتهم لكم. عندي en, عندي pendant, عندي toujours, عندي mais وعندي durant. هاد لي مو انفاريابل هما اللي قلنا لي مو كي نو شونج با دورتوغراف، اللي ما تيتبدلوش كاع في الكتابه ديالهم، يعني ما عندهمش لا لو جونغ لا لو نومبر. صافي ديما تيبقاو هكا، ما عمري ما نزيد لهم مثلا شي اس البلوريال ولا او ديال فيمينا، نو جامي. دونك هما كيبقاو هكا. alors من بعد je consolide mes acquis. je complète les phrases par les mots invariables suivants. يعني غادي نعمر هاد لي فراز هادو بهاد الكلمات هادو اللي هما انفاريابل. عندي اولا بري، عندي hier, pour, depuis, demain et pendant. انا غادي نشرحهم لكم هنايا في السياق ديال الجمل. يلا تبعوا معايا. je suis à الحسيمه، يعني انا كاين في الحسيمه un mois، شهر، يعني غادي ندير depuis un mois، يعني منذ شهر. صافي depuis. alors هنايا nous avons fait une balade. nous avons fait donc شي حاجه اللي فاتت، une action qui s'est déjà passée. donc خاصنا نديرو واحد لانديكاتور دو طون ديالاش ديال الباسي. donc اللي غادي ندير هو hier. alors hier nous avons fait une balade. balade يعني promenade هكا دويره pendant 2 heures au milieu de la forêt، يعني لمدة ولا لخلال ساعتان في الوسط ديال الغابة. صافي. alors الجملة الثالثة nous avons logé à l'hôtel du parc. du parc oui. alors nous avons logé يعني كرينا في l'hôtel او جلسنا في l'hôtel ياك، اللي هو كاين près du parc، يعني القرب من النادي ولا من البارك. près. alors هنايا nous partirons au Portugal. alors nous partirons c'est le verbe partir conjugué au futur. donc هنايا شنو خصني ندير؟ un indicateur de temps de futur، يعني شي حاجه ديال المستقبل. nous partirons يعني غادي نمشيو للبرتغال. donc il faut mettre le mot demain. demain يعني غدا غادي نمشيو au Portugal. هاد الفراغ راه ما غادي ندير فيه والو. صافي. راه غير غلط هنايا وخلاو هذا الفراغ. il a mis son bonnet ياك، ne pas avoir froid à la tête، يعني هو دار البوني ديالو. هذا سي لو فيرب mettre، هنايا مكونجوغي او باسي كومبوزي، ما يجيش البرد في لاتيت في الراس ديالو. دونك بور يعني باش ما يجيش البرد في لاتيت ديالو. فوالا. alors نزلو دابا ديريكتومون لي زيكزارسيس ديال ليكسيك. قالوا لنا كلاس لي مو سولينيي دون لو طابلو سويفون. هاد لي مو اللي هما مسطرين عليهم غادي نديروهم في هاد لو طابلو هذا. مي كتشوفوا هنا عندنا 4 مو، 4 ديال الكلمات، وبالنسبه لهنا عطينا غير 2 كولون، يعني 2 ديال الخانات فين غادي نكتب. مقارنه مع الكتاب القديم، يعني الطبعه اللي قديمه كانوا فيها 4 كولون، يعني 4 ديال 4 ديال الخانات. فوالا انا غادي نوريه لكم. دونك هذا هو الكتاب القديم اللي كان عندي، حيت خديت واحد اخر جديد. فوالا. الطبعه القديمه ديال 2017 كان فيها 4 ديال الفراغات فين غادي نكتبوا. فوالا حنا غادي نخدموه بهذا، وحتى اللي عندهم الكتاب الجديد غادي يزيدوا تما هكا، يزيدوا تما في داك الفراغ غادي يزيدوا خانات ويكتبوا فيهم. دونك يعني ما كاينش شي مشكل كبير.
الوغ بالنسبه لو فيرب اللي سطري عليه سطري لنا على venez ياك venez ها هي سي لو فيرب venir هنايا مصرف في لامبارفي دونك ها هو لو بارتيسيب لونتونيم ديالو هو partez venir et partir جاء ورا جاء بحال هكا ولا عاد ولا ذهب. الوغ من بعد عطينا indifférent surpris ou triste. Indifférent c'est un adjectif donc غادي نقولو indifférent الضد ديالو هو différent دونك غادي نحيد لها غير ديك ان صافي. هذا adjectif qualificatif كيعني ما غير مهتم صافي. indifférent هو سي واحد ما مهتمش غير مبال وغير مهتم. من بعد عطينا surpris il était surpris يعني متفاجئين صافي. والضد ديالها هو attendez يعني الضد ديال انني كان تفاجئت ضدها كنتسنى يعني كنتسنى هذيك الحاجه ديك المفاجاه. الوغ اخر ادجيكتيف اللي هو triste الضد ديالو هو heureux triste heureux فوالا. الوغ نكملوا دابا في الكتاب ديالنا طبعه جديده. كنتمنى ما تكونوش تخربقوا بحال هكا حيت الكتاب هو اللي فيه مشكل. بعض التلاميذ كيكون عندهم الكتاب ديال الطبعه القديمه وبعض منهم كيكون عندهم الجديده دونك تيكونوا بعض التمارين اللي هما مبدلين صافي. الوغ نمشيو دابا للتمرين الثاني. جو ريليف دون لو تكست لو فوكابولير تيماتيك يعني غادي نجبدوا من التكست لو فوكابولير تيماتيك ولا المعجم الدلالي على دو فواياج. مثلا شي كلمات عندها علاقه بالفواياج هي سوفونير صافي الذكريات داكوغ. الوغ من بعد لي زيموسيون هما مثلا déçu étonné et triste صافي déçu étonné et triste. الوغ نمشيو دابا نخرجوا التمارين ديال j'écoute et j'écris. écoutez et transcrivez les phrases de cette dictée يعني هنايا الاستاذ غادي يدير معكم ان ديكتي يعني غادي اون ديكتي يعني غادي يفتي عليكم شي باراغراف ولا شي جمل وغادي تكتبوهم دونك هذا تمرين ديال الاستماع. نشوفوا دابا جو كونسوليد مي زاكي. je réécris les phrases en remplaçant les mots soulignés par leur contraire يعني غادي نكتبوا هاد لي فراز ولكن هاد الكلمات اللي مسطرين عليهم هنايا غادي نعوضوهم بالضد ديالهم اللي هما عاطينهم لينا النيت يعني مسهلين علينا. alors a les touristes eux viennent souvent en voyage organisé يعني les touristes ما تيجيو يعني تيجيو دائما toujours هي souvent en voyage organisé دونك الضد ديالها هو rarement هي نادرا صافي. انا ما كتبتش الجمله كامله نتوما غتكتبوها كامله وغتعوضوا هاد سوفون بغاغمون. الجمله الثانيه ما مسطرين ليا على والو ولكن راه خاصهم يسطروا على تريست لان في الكتاب القديم مسطرين ليا على تريست واصلا تريست راه كاين هنايا لو كونترير ديالها اللي هو heureux شتو دونك تريست هي حزين و heureux هي فرحان. alors triste de ne pas réaliser l'album photo de leur rêve دونك غادي نعوضو triste ب heureux. ils repartent indifférent ضد ديالها هو impressionné راه شرحت indifférent الفوق التمرين اللي قبل. j'ai beaucoup aimé les arbres immenses دونك عندي beaucoup غادي نعوضها ب peu هو الضد ديالها. بقاو ليا جوج تمارين قالوا لنا j'écris 4 phrases en utilisant le lexique suivant يعني قال لك غادي نكتبوا 4 ديال الجمل ونستعملوا فيهم هاد لو ليكسيك هذا vacances voyage train souvenir photo et partir ياك. الوغ الجمله الاولى اللي غادي نقترح عليكم هي لو فواياج ايتي مانيفيك يعني هاد فواياج هذه هي اللي ركبتها في جمله. لو فواياج ايتي مانيفيك هذه الجمله الاولى. الجمله الثانيه استعملت هاد لو مو souvenir قلت quel beau souvenir c'est une phrase exclamative درت هنايا point d'exclamation. الجمله الثالثه je voyage toujours en train صافي دونك انا هنا استعملت train ها هي.
والجمله الرابعه اللي هي استعملت فيها كاع دوك الكلمات اللي باقين هما شنو بقى ليا فاكونس وبقات ليا فوتو وبقات ليا بارتير. انا حاولت نجمعهم كلهم في جمله واحده. اشنو قلت؟ جي بري دي فوتو كون جو سوي بارتي ان فاكونس ا كازابلانكا، يعني خديت التصاور، ها هي فوتو. كون جو سوي بارتي يعني ملي مشيت في العطله، بارتير ها هي ا كازابلانكا. غير هو هنايا غادي نصرفو. الا كان ولد اللي تيهضر ما غاديش يدير هاد الاو، غادي يقول جو سوي بارتي بلا ديك الاو اللي في الاخر، حيت هذيك الاو غير ديال الفيمينا. الوغ التمرين اللي من موراه، اخر تمرين في هاد الصفحه هادي، جيكسبريم دون 4 فراز مي ايموسيون لور دان فواياج. يعني غادي ندير حتى هنايا 4 فراز، ولكن غادي نقول فيهم الاحاسيس ديالي اللي كانوا عندي فاش مشيت لواحد، فاش سافرت. الو مثلا في الاول قلت جيتي تري اوروز، يعني كنت فرحانه. شنو قلت في الجمله الثانيه؟ اقترحت عليكم لو فواياج سي تري بيان باسي، جو سوي جوايوز، يعني الفواياج داز مزيان وانا فرحانه. Je suis allée à Rabat, si pour cela je me sens très à l'aise. هذه sent S-E-N-S. صافي، c'est le verbe sentir، يعني كنحس براسي à l'aise، يعني مرتاحه ملي مشيت للغابه. آخر جملة، le voyage à Fès était magnifique، ودرت لكم هنايا سهم je suis satisfaite، يعني لو فواياج ا فاز كان زوين بزاف ورائع. انا جو سوي ساتيسفيت يعني انا راضيه على هذا الفواياج، انا فرحانه به. فوالا مي شير زيليف، لو كور دوجوردي كيتسالى حد هنا. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا مزيان. كما العاده خليوا لي دي لايك الى عجبتكم طريقتي في الشرح، وغنتلاقى معكم ان شاء الله في الفيديو الجاي قريبا بوتيتر اليوم، باش نكملوا لو بروغرام، حيت بزاف ديال الناس تيقولوا لي تعطلتي، ولكن كنعتذر منكم، راه غير مع العمل وصافي. داكشي علاش كنتعطل شويه في لي فيديو، يعني لضيق الوقت. فوالا، نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. نضرب لكم موعد الفيديو الجاي ان شاء الله. او ريفوار.